المعادلات حذف لو تعويض؟ وليش؟ صح وياي. اللي متمدد لي يقوم، اللي دا ياكل يعوف اكل، اللي يما احد يسولف يعوف السوالف، اللي قاعد يمه له ومخلي له سماعات باذنه وكل ساعة موخر السماعة ودا يشوف ايش دا يسولفون، يعوف هاي السوالف ويركز وياي. اريد اجواء دراسة، بعد تصعد فوق السطح، المهم وحدك. جوا الدرج، المهم وحدك، المهم وحدك، ما اريد شيء شاغلك، اريدك يمي، اريد اناقشك. هاي حذف لو تعويض وليش؟ شوف عمري، احنا اخذنا ملاحظة اولى بالتعويض بالاساسيات، وقلت لك من اقول لك اساسيات معناها شنو الكلام اللي انا حكيته بالمحاضره. قلت لك اختلاف الاسس، بس ركز، اختلاف الاسس، اختلاف الاسس، اختلاف الاسس او يعني بين المعادلتين معناها تعويض. مثل هاي اس واحد، هاي اس اثنين، اذا اختلاف الاسس معناها شنو؟ معناها تعويض. بعد شو وقت تعويض؟ وجود حاصل ضرب بين ال x وبين ال y معناه.